السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدنا من جديد في فيديو جديد وفي درس جديد. إذا الدرس ديالنا اللي كان في الفيديو السابق كان درس ديال لو فيرب دو فيرب دو تروازيام جروب. إذا هذا تتمة ديال لي فيرب دو تروازيام جروب، ولكن هاد المرة هذه كأمثلة لبعض الأفعال اللي هما في التروازيام جروب واللي ما عندهمش قاعدة محددة. أنا بغيت نعطيكم فقط أمثلة اللي تساعدكم على أنكم تعرفوا لي فيرب دو تروازيام جروب كيفاش كيتصرفوا. إذا كيف كتشاهدوا هنا في الورقة عندي لي فيرب، مجموعة ديال لي فيرب. هنا كيف عطيتكم لو فيرب، عندنا لو فيرب اول فيرب هو لو فيرب دورمير، لو فيرب دورمير، لو فيرب سورتير، لو فيرب سورتير، لو فيرب تونير و لو فيرب فونير. انا اولا حاولت انني نبدا بلي فيرب اللي كيساليو باي ار، ولكن هما داخلين في لي فيرب دو تروازيام جروب، ما داخلينش في لي فيرب دو دوزيام جروب. بحال لو فيرب دورمير و سورتير و تونير و فونير داخلين في لي فيرب دو تروازيام جروب، عفوا لي فيرب دو تروازيام جروب. وعندهم وغتلاحظوا بان كل وحده فيهم كاين تصريف ما كيتشابهش، يعني ماشي بحال ماشي بحال هذا، ماشي بحال هذا، ماشي بحال هذا. اذا تبعوا معايا، غنبداو بلو فيرب دورمير. اذا لو فيرب دورمير، اذا في جو كنقولوا جو دور، جو دور، جو دور، جو دور، جو دور، او ار اس، جو دور. tu dors نفس je dors, tu dors. Il ou elle dort. T à la fin. Il ou bien elle dort. O-R-T. S, S-T. Nous dormons. Nous dormons. Nous dormons. Nous dormons. Vous dormez. Vous dormez. R-M-Z. Vous dormez. Il ou bien elle dorme. dorme dorme. لاحظتوا أن لو فيرب دورمير عنده طريقة بوحدو، دور، دورمون، دورمي، دورم. مزيان. إذا غنمشيو الآن لو فيرب سورتير، خرج. دورمير نام، سورتير خرج. سورتير جو سور، جو سور، جو سور. تقريبا غيكونوا تقريبا جو سور، اس او ار اس. هنا عندنا اس. جو سور، tu sors. Il ou bien elle sort. T'es à la fin. Nous sortons. Nous sortons. Nous sortons. N-S. T-O-N-S. Vous sortez. Vous sortez. Vous sortez. Z. Il ou bien elle sortent. Sortent. Je sors, tu sors, il ou bien elle sort, nous sortons, vous sortez, il sort ou bien elle sort. D'abord le verbe venir ou bien le verbe tenir. Le verbe venir ou bien le verbe tenir. Le verbe venir ou le verbe tenir عندهم طريقة خاصة في التصريف. إذا انتبهوا معايا. Je tiens. تنقولوا je tiens ولا je viens. Le verbe tenir je tiens. Le verbe venir je viens. Je tiens ou je viens. Tu tiens. Tu tiens. Tu viens. انا غير كنوريكم بان راه هذا بحال هذا، اما راه كل واحد كيتصرف في الوقت ديالو في الطريقه ديالو. tiens, viens. il ولا un ولا il tient. t'es à la fin. il vient. t'es à la fin. nous tenons. nous tenons. nous tenons. non. venons. nous venons. veux-tu. veux-tu. T كتهرب ليا الورقة. veux-tu ولا veux-venir. il ou bien tiennent. ils tiennent. كنعتذر على tiennent. ولا ils viennent.
à la fin tiennent ou bien viennent. إذا الطريقة ديال لو فيرب تونير و لو فيرب فونير متشابهة تقريبا، يعني الطريقة باش غنصرف لو فيرب تونير او تروازيام جروب او بريزون هو نفسه كيفاش كنصرفوا لو فيرب فونير، على عكس هما كيساليو بإي ار، كلهم كيساليو بإي ار، لو فيرب دورمير و سورتير و تونير و فونير، ولكن كل واحد والطريقة ديالو في التصريف. إذا هذا فيما يخص لي فيرب اللي كيساليو بإي ار على فا. دابا الآن غنجيبو لي فيرب آخرين، لو فيرب آخرين، مثلا لو فيرب aller، لو فيرب aller، لو فيرب aller هو فيرب كيسالي ب ار على فان ولكن عنده تصريف خاص به، يعني لو فيرب aller عنده تصريف خاص به، هو لو فيرب كيسالي ب ار ولكن كينتمي لي فيرب دو تروازيام جروب. اذا غنوريكم طريقه تصريف لو فيرب aller. اذا لو فيرب aller je vais، je vais، tu vas، vas، il ou bien il va، nous allons، vous allez، il ou bien ils vont، شو الطريقه ديال لو فيرب aller مختلفه جدا على الطريقه ديال لي فيرب دو بروميير جروب. اذا ما كاينش هنايا ما كاينش واحد لا ديتيرمينيزون محدد. إذا لو فيرب aller je vais، tu vas، il va، nous allons، vous allez، ils vont. دابا لو فيرب faire يعني اللي كيساليو هنا لي فيرب اللي كيساليو ب ار او على فان، لي فيرب اللي كيساليو ب ار على فان. إذا je fais، le verbe faire je fais، tu fais، il ou bien elle fait، nous faisons، شوفوا انتبهوا جيدا هنايا nous faisons، يعني a i s o n s، nous faisons، vous faites، ils font، إذا شوفوا الطريقة دو لو فيرب faire في التصريف طريقة ايضا مختلفه. هنا راه كاينين لي فيرب دو اللي كيساليو ب ار او وما غتلقاوهمش بانهم كيتشابهوا في التصريف. اذا كل واحد وطريقه التصريف ديالو. هذا هو المشكل اللي كاين في لي فيرب دو تروازيام جروب. ماشي مشكل ولكن ما كايناش قاعده عامه اللي ممكن اننا نصرفوا فيها لي فيرب دو تروازيام جروب، ماشي بحال لي فيرب دو دوزيام جروب و بروميير جروب. اذا لي فيرب دو تروازيام جروب عندهم طريقه خاصه بهم، كل فيرب وطريقته، كل فيرب ممكن انه يكونوا شي تشابه في شي دي فيرب. غنجيب لكم ان شاء الله لي ليست ديال الافعال اللي ممكن انهم يكونوا كيتشابهوا في التصريف ديالهم. اذا الان غادي نمشيو لو فيرب ليغ. لو فيرب ليغ انتبهوا معايا جيدا في لو فيرب ليغ كيفاش يمكن نتصرفوه. اذا اول حاجه جو لي، tu lis، il ou bien il lit. À la fin, nous lisons. Vous lisez. Ils lisons. إذا شوفوا لو فيرب ليغ في التصريف ديالو ايضا مختلف على لو فيرب فير، واخا كيساليو بجوجهم ار à la fin. إذا لو فيرب prendre أخذ. لو فيرب ليغ قلنا هو قرأ أو يقرأ. لو فيرب prendre هي أخذ، يأخذ الشيء. prendre لو فيرب prendre التصريف ديالو هو أيضا تصريف مختلف. إذا غنبداو je prends، tu prends، واحد الباب تتزدح ليلى يلا. il prend، nous prenons، vous prenez، vous êtes à la fin. ils prennent، ent à la fin. إذا je prends، tu prends، il prend، nous prenons، vous prenez، ils prennent. إذا باش تعرفوا بأن لي فيرب دو تروازيام جروب طريقة خاصة بهم. إذا هنا شوفوا لو فيرب ليغ مع لو فيرب بروندر مختلفين جدا في التصريف ديالهم. الآن غادي نشوفوا لو فيرب boire، لو فيرب boire، لو فيرب dire، لو فيرب boire. إذا لو فيرب boire
ما كتبش هنايا جو tu il je tu il ou bien elle nous vous il avec s ou bien elle avec s. هادو جو تي غادي نطبقهم تاني على لو فيرب دير. اذا لو فيرب boire، لو فيرب boire طريقته حتى هو مختلفه. جو bois، tu bois، il boit. à la fin ne buvons، ne bu إذا انتبهوا ne buvons B-U-V-O-N-S buvons. Vous buvez، vous buvez. Ils boivent، ils boivent، ils boivent. Je bois، tu bois، il boit، nous buvons، vous buvez، ils boivent. إذا هذه طريقة le verbe boire. Le verbe dire، إذا لو فيرب دير عنده حتى هو طريقة خاصة في التصريف. لو فيرب دير إذا جو دي، الطريقة هنايا جو دي، tu dis، il dit، il dit، nous disons، vous dites، elles disent، إذا هذه هي الطريقة ديال لو فيرب دير في التصريف. بطبيعة الحال جو خصها تكون هنا، تو إل غير باش أنني نتفادى نبقى نعاود جو تو إل كتبت مباشرة لو فيرب دير. اذا هنا غيبان لكم بان كاين اختلاف كبير وواضح في لي فيرب دو تخوازيام جروب في التصريفات ديالهم وايضا في طريقه الكتابه ديالهم في لا تيرمينيزون ديالهم. اذا هنايا غيتوقف الفيديو ديالنا. نشكركم على حسن المتابعه. فرصه قادمه ان شاء الله. ما تنساوش تضغطوا على لايك ولا ديزلايك الى عجبكم الفيديو. ما تنساوناش بكل التعليقات ديالكم. شكرا على حسن المتابعة. إلى اللقاء في فرصة قادمة إن شاء الله.